السلام عليكم، ام علي معكم. مرحبا بكم عندي البنات. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ما شاء الله هايله. كاين بزاف اللي يشتكوا يقول لك التشينا ما نحبش ناكلها على خاطر توجعني، على خاطر يشوفوها كيك حبات كبار. كاين اللي عاصيين ما يقدروش ينقوهم، كاين الاولاد تاعهم يقول لهم جاتنا قارصه. عندي هذه الوصفه هذه ما شاء الله. هذه الوصفه شوفي تنحي لك الاكتئاب، تنحي لك السعلات، تنحي لك النشاط، و اون بليس بلان دو فيتامين سي، خاصه الاطفال في هذا الوقت. رانا في وقت البرد، مالا حافظوا على ولادكم. الوصفه هذه شوفي عندي هنايا 4 حبات تاع التشينا، نديروا لهم قطعتهم بيان سور، نقيتهم قطعتهم هكذايا تشوفوا مكعبات غير صغار. نديروا لهم 4 مغارف تاع السكر، نزيد ندير لهم ثاني حوالي واحد 8 مغارف تاع ما الزهر هكذا. شوفوا نخلطوا هذا الميلونج مليح ونخلوه واحد نص ساعه ولا ساعه ونرجعوا ليه وقولوا لي واش رايكم فيه. جربوه، على بالي راح يعجبكم وصحيتو. نخلطوا هذا الميلونج هذايا ونخلوه في الفريجيدير ولا على برا فوق البوطاجي عادي. نغطوه واحد نص ساعه 4 ساعات نص ساعه ونعاودو نولوا ليه. اون بليس هاد الكيفيه هذه صدقوني زاكيه. شوفوا 4 حبات تاع التشينا راهم داروا لي ما شاء الله، الله يبارك. يعني سورتو اللي عندهم العائله ما تقدريش تعطي لهم حبه تاع التشينا ولا نص نص، بصح هكذا ولا تعطيهم شويه في تبيسي ولا غير ما شاء الله. جربوا هاد الكيفيه، على بالي تعجبكم وصحيتو.